السلام عليكم مشاهدات مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم هذا الفيديو بخير على خير ان شاء الله. غنخدم معكم واحد الزيف ديال حياتي بالحرير وموزون وشوية الصقلي. الخيط اللي غنخدم به كنعمرو بموزونه بحال هكا، وكنخدم واحد الطريس الاول، ومن بعد كنخدم الطريس الثاني بموزون. نتمنى يعجبكم. انا بديت شوية، دابا غنبدا معاكم. بسم الله. كنجي كنثبت الخيط ديال الحرير في الزيف بحال هكا، كنخدم واحد السلسلة، غرزه حاشو، سلسلة وحده، غرزه حاشو، سلسلة، عفوا. كنجي نخدم واحد الغرزه، سلسلة، غرزه حاشو. هذا هو الدريس الاول اللي كنخدم معكم ديما على حساب المبتدئات، يلا بداو كيتعلموا الزيفه الحياتي. اول حاجة كنحبكو الزيف بحال هكا بغرزه حاشو. ديما كنخدم معكم هاد الخدمة باش البنات اللي يلا كيتعلموا، كيدخلوا الجدادات باش يتعلموا الطريس. الطريس ساهل الصراحة. صافي كنجي تاني نكمل، نخدم واحد السلسلة، غرزه حاشو، سلسلة، غرزه حاشو، نتمنى يعجبكم هاد الفيديوهات اللي كنحط لكم. الى عجبكم تكتبوها لي في التعليق باش نبقى نجيب لكم ديما الجديد ان شاء الله، وتشجعوني تاني شوية وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. فضلا ليس امرا. صافي وكتفرجوا في الفيديو حتى الاخير باش بارطاجيو مع صحاباتكم اللي تعم الفائدة ان شاء الله. صافي كنخدم سلسلة، غرزه حاشو، سلسلة، غرزه حاشو، ممكن ديروا جوج سلسلات الا يديكم كتزير لكم بزاف، دير جوج سلسلات. كنمشي على الحاشية ديال الزيف بحال هكا حتى نكمل الدورة كاملة، ومن بعد كنبدا الدريس الثاني ان شاء الله. سلسلة، غرزه حاشو، سلسلة وحده، غرزه حاشو، سلسلة، غرزه حاشو. صافي الطريقة سهلة ديال هاد الخدمة. غنوقف هنايا باش نبدا الدريس الثاني معاكم. صافي غنرجع معكم باش نبدا معكم الدريس الثاني ان شاء الله. كنجي البلاصة فين بديت الخدمة الاولى، انا كنثبت الخيط بحال هكا، كنرتفع واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، 7 السلسلات، وكنجر عندي واحد موزونة. ممكن الا بغيتي ديروه مع العقيق كتعمروا هذا الخيط حتى هو بالعقيق، كديروا جوج عقيقات موزونة، جوج عقيقات وكتخدموه. بغيتو ديروا موزون بوحدو ممكن. صافي كنخدم تاني عاوتاني واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، صافي كنجي كنحسب. غرزة حشو، كنخلي 5 غرزات حشو، السادسة كندير غرزة حشو، كنثبتوها مزيان في بلاصتها بحال هكا. انا درت 2 غرزات حشو باش كنثبتها. صافي كتبقى لينا موزونة بحال هكا. عاوتاني نجي ندير واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، كنجر عندي موزونة، كنسد عليها واحد السلسلة بموزونه ديالنا، كنشدها بحال هكا باش ما تمشيش هكا لا هكا، كتبقى في بلاصتها. صافي كنجي عاوتاني نخدم واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، كنخلي 5 الغرزات، كنحسب وحده 2 3 4 5، بين 5 و 6 كندير غرزه حشو، نرتفع تاني واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7. هذه هي الطريقة اللي غنبقى نخدم بها حتى نكمل الزيف كامل. صافي كنشد تاني موزونة، كنسد عليها واحد السلسلة بحال هكا، نرتفع واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، كنخلي 5 الغرزات حشو، 4 5، بين 5 و 6 كندير غرزه حشو. ولا بغيتو ديروهم تقربوهم شوية مزيان، بغيتو تخليهم بحال هكا هانتوما كيبانوا لكم. تجي فيها هاد الخدمة بالسلسلة وموزونه كتجي زوينة بحال هكا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. الى عجبكم ما تنسونيش من like، الله يجازيكم بخير، وال partage وشي قليبات، ديروا لي متابعه، الله يكبر بكم. صافي عاوتاني نجي ندير ثاني واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، كنجر عندي موزونة، بحال هكا موزونة، كنسد عليها وكنرتفع واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7، 7 السلسلات. وكنجي تاني نخلي 4 الغرزات، 5 الغرزات. صافي كنخدم غرزه حشو. صافي كتبقى الخدمة ديالنا بحال هكا مدليه، كتجي زوينة. صافي عاوتاني نرتفع 1 2 3 4 5 6 7. صافي كنسد على عفوا نسد تاني على موزونة. صافي وكندير تاني كنسد عليها بغرزه حشو، كنرتفع واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7. صافي ونخلي تاني 4 الغرزات، 5 الغرزات بيناتهم. صافي وكنثبت هذه في السطر بغرزه حشو، كنرتفع 2 سلسلات، 3 4 5 6 7. طريقه سهلة بزاف ديال هاد الخدمة، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. صافي كنسد على موزونة، كنرتفع عاد ثاني واحد السلسلة، 2 3 4 5 6 7. كنخلي 4 ديال الغرزات، 5 كندير غرزه حشو. صافي هذه هي الطريقة اللي غنخدم به هذا السيف، خفيف وزوين. نتمنى يعجبكم. جمع هذا اللون زوين بال grenat مع ال rose، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. السلام عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.